السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، ورمضان مبارك بالصحه والسلامه وباش ما تمنيتوا ان شاء الله يا رب. اليوم جبت لكم طريقه تحضير عجين بيتزا رائع. يعني كيجي رطب بزاف وزوين. انا غادي نحضر غير لي فون ديال الميني بيتزا ونحتفظ بهم، ما غاديش نعمرهم دابا. غادي نشوف معكم غير العجين. هاد العجين هذا ممكن تستعملوه اولا ممكن تستغلوه حتى في لي كوموند، راه كيخرج كميه كثيره وكيجي رائع، ما غاديش يحشمكم مع الكليان ديالكم. فنبداو على بركه الله، نتعرفوا على المقادير. عندي هنا 500 غرام ديال الدقيق الابيض، عندي هنايا كاس ديال دقيق الفينو، غنحتاجو معلقه ديال سكر سنيده، معلقه كبيره ديال خميره الخبز، خميره الفوريه اولا المعجونه اللي عندكم. عندي 2 معالق كبار ديال الحليب بودره، وهذا الحليب هو اللي كيخلي هذه البيتزا كتجي رطبه وكتجي رائعه. معلقه كبيره ديال الزعتر، ملح على حسب الذوق، 2 معالق كبار هنايا ديال زيت الزيتون، وغادي نضيف واحد المعلقه كبيره ديال الزبده، هذه غادي نديرها في الاخير. الزبده حتى هي كتعطي واحد الطراوه للعجين ديال البيتزا. ثم الماء دافئ باش غادي نجمع هذا العجين هذا. غادي نبداو على بركه الله. غادي نخلط هاد النواشف هما الاولين، نخلط هاد الفينو مع الدقيق الابيض. ممكن تستعملوا غير الدقيق الابيض بوحدو، غير هو الا درتو الفينو كتجي يعني كتجي احسن، حتى فاش كتطلقوها ما كتبقاش، ما كتعودش ترجع لكم العجينه، ماشي بحال الا كان غير الفرص بوحدو كتبدا كترجع. غادي نضيف هنايا حليب بودره، ممكن تعوضوه بحليب سائل، ممكن تضيفوا كاس ديال حليب سائل. نضيف معلقه ديال السكر سنيده، معلقه كبيره ديال الخميره، ممكن ديروا الخميره مع سنيده تخليهم تيتفاعلوا، عاد من بعد تضيفوهم ولا تضيفوهم مباشره. غنزيد هنا الملح على حسب كميه الدقيق وعلى حسب الذوق، تقريبا غندير معلقه صغيره. خلطوا مزيان هاد النواشف هادو، ومن بعد غادي نضيف معلقه كبيره ديال الزعتر اللي غادي نحكو بين يديا شويه باش ممكن ديروا حتى البودره ديال الثوم حتى هي اللي عندكم، حتى هي تنسموا بها. كاين الزعتر تيبقى هو معروف في البيتزا وكيجي زوين. انا غنضيف 2 معالق كبار ديال الزيت البلديه، ممكن الا ما عندكمش زيت البلديه ديروا زيت العاديه. بالنسبه للمعلقه ديال الزبده غنخليها هي الاخر. اذا هنا العجين ديالنا كيف قلت لكم يكون مرخوف شويه، المهم ماشي بزاف ثاني. صافي دابا غنضيف ليه هاد المعلقه كبيره ديال الزبده، كتعطيك قلت لكم واحد الطراوه واحد الرطوبيه لهاد البيتزا كتجي زوينه. بالنسبه لي ما بغاش يدير الزبده ماشي مشكل، ما يديرهاش، يدير بلاصتها معلقه واحده اخرى ديال الزيت البلديه صافي. انا غادي نحاول نديرها بحال هكا وندخلها في هاد العجين هذا. سمعتوا الشتا كتصب، ما دايرين واحد الماكله في الطواله كتبقى كتسمع. واخا تشوفوا العجين تيتقطع لكم هكا ماشي مشكل، غير بداو تدخلوه بشويه بشويه
حنا في نفس الوقت كندخلو ديك الزبده وفي نفس الوقت كندلكوها. صافي من بعد ملي كتدخل فيها ديك الزبده وكتشربها مزيان كتولي العجين ملسه ومقاده ما تبقاش تقطع هكا. اذا صافي دابا غادي ندهنها بشويه ديال الزيت ونغطيها بلاستيك ونخليها حتى تخمر مزيان وتضاعف الحجم ديالها، ومن بعد نرجع معكم باش نشكلوها. هنا من بعد ما العجين ديالنا خمر مزيان وضاعف الحجم ديالو كيف شفتوا، صافي دابا غادي نحاول نخرج منه هذا الهواء هذا. وغادي نقسمو هنايا غادي نقسمو هكا الكرات باش يسهل عليا باش نطلقو. صافي غادي نبدا نطلق فيه الدلاك. انا غادي نبدا نطلقو. انا استعنت بشويه ديال الفينو، غنطلقو بشويه ديال الفينو، ولا بغيتو ديروا الفرن ديروه، غير الفينو تيعطي قرمشه البيتزا. انا غادي نحاول نطلقها تكون رقيقه، ومره مره غنبقى نرش هكا دقيق. في هذا الاثناء هذه كنكونوا شعلنا الفران باش خصو يكون سخون مزيان. اذا كيف شفتوا كنطلقها كتكون رقيقه. صافي غنبدا نقطعها انا بهاد القطعه هذه. ممكن تستعملوا اي قطعه عندكم اولا زلافه ولا كاس على حسب الحجم اللي بغيتو. صافي انا غندير هذا الحجم هذا. انا جبت هنا طاوه فين غنديرها. بالنسبه لو بغيتو ديروها في المقله ممكن تصيبوها في المقله حتى هي كتجي مزيانه. كيعجبني نديرها انا في الفران. صافي غنبدا نقطعها. الطاوه ما نحتاجوش ندهنوها. علاش ما ندهنوهاش؟ ما غاديش تلصق لينا. بالنسبه لهاد العجين هذا اللي تيبقى لينا راه كنعاودو نجمعوه ونعاودو نطلقوه مره اخرى. ديما هاد العجين اللي تيبقى لنا كنجمعوه وكنخليوه حتى تيرتاح ومن بعد نعاودو نطلقوه بنفس الطريقه. اذا غنستمر انا هكا كنكمل ونرجع معكم. اذا هنا من بعد ما كملت العجين ديالي كنجيب واحد الفرشيط وكنبدا كنتكو بحال كنتكو مزيان. صافي كيف قلت لكم الفران خصو يكون سخون مزيان. اذا فاش كنكونوا تنطلقوا العجين ديك الساعه كنشعلوا الفران وكنسخنوه مزيان. هذا سر من اسرار يعني الطياب تاع البيتزا باش تجينا رطبه. خص ضروري الفران يكون سخون بزاف وكنديروا ليها الطياب ديال الخبز. كتكون النار مجهده كنخليو البيتزا 5 دقائق صافي وكنخرجوها. يعني هي كتجمع كنديروها نص طيبه وكنخرجوها.
صافي انا غادي ندخلها الفران تطيب ومن بعد نرجع معكم. اذا البنات هذه هي البيتزا ديالنا من بعد ما طابت. كيف قلت لكم ما تخليوهاش بزاف في الفران، يعني 5 دقائق صافي باش ما كتقصحش لينا. الا عطلناها في الفران راه كتقصح. هنا راه خرجت لي تبارك الله واحد الكميه هائله كيف كتشوفوا. تنكمل هاد الحبات الصغيورين هادو، ديك العجينه اللي بقات ليا درت بها، خرجت بها هادو صغيورين هكا، يعني كتخرج كميه كبيره نص كيلو ديال الدقيق. خرجنا تبارك الله هاد الكميه هذه اللي كتشوفوا، يعني عجين اقتصادي وفي نفس الوقت كيجي رائع رطب وهش. بالنسبه اللي باغي يدير هاد الميني بيتزا هكا بحال يدير لي كوموند، راه تبارك الله راه فيها الربح وما غاديش تحشمكم مع الكليان ديالكم، لان كتصدق زوينه وكتصدق رطبه. هانتوما كيف كتشوفوا كتجي رطبه بزاف ورائعه. كيف قلت لكم ما كنصيبوهاش بزاف، يعني كطيب نص صيبه ومن بعد فاش كنديروا لها الحشوه راه كتكمل الطياب ديالها. اذا نتمنى يعجبكم الفيديو اليوم، وكيف العاده ما تبخلوش عليا بلايكاتكم وتعليقاتكم اللي كتشجعني. اللي مازال ما اشترك كنتمنى يشترك ويضغط على الزر الاحمر صابوني ويفعل الجرس باش يتوصل ديما بالجديد. وما تنساوش تبارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء والاحباب لتعم الفائده. وفي امان الله.